السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم طلاب تانية ثانوي لغات. هنحل دلوقتي الكويستشنز بتاعت الوزارة اللي منزلاها الاسترشادية. 12 سؤال معانا هنحلهم على المنهج، هتلاقيهم سهلين. ده المفروض الامتحان اللي هينزل لك آخر السنة هيكون زي ده بالظبط. فيلا بينا نبدأ ونشوف الأسئلة نظامها ايه. question number 1. A light ray fell from medium 1. Its absolute refractive index n equals 1.3 to medium 2 n equals 1.5 as shown in the figure. ده الميديم الأولاني وده التاني وده الصغير وده الكبير. وبيقول في السؤال which one from the following choices show what happens for wavelength and velocity of the light wave in medium 2. يعني اللايت لما يجي من الأولاني للتاني ايه اللي هيحصل له بالنسبة للويف لينث والفيلوسيتي. طبعا احنا عندنا ال N كانت صغيرة وبعدين زادت الابسوليوت ريفراكتيف اندكس increased. معناها ايه اللي هيحصل للفيلوسيتي والويف لينث؟ احنا عارفين ان ال N inversely with الفيلوسيتي، وعارفين ان الفيلوسيتي دايركت مع الويف لينث. تمام كده، لان هنا الفريكوانسي كونستانت because this is the same wave. طيب بالتالي انت عندك اللي حصل لل N هي increased، فبالتالي ال V هتكون decreased، وال V decreased معناها ان الويف لينث decreased too. يبقى الانسر معانا هي هتكون D wave length decreases and the velocity decreases. نيجي لنمبر 2. جايب transverse wave وبيقول the graph represents a wave motion with wavelength lambda، وهنا ال displacement وهنا ال distance، وبيقول the horizontal distance x between the two points A and B represents البوينت A اللي هي دي والبوينت B اللي هي هنا. بيقول الديستانس x دي بتعبر عن مين؟ طيب تعالى نشوف كده. من البوينت x دي كريست لغاية الفولوينج كريست أو السكسيسيف كريست، يبقى ده كده 1 ويف لينث اللي هي لامدا. طيب من كريست لتروف بيحصل ايه؟ بيكون هاف ويف. المفروض من الكريست للكريست اللي بعدها ويف. طب من الكريست لتروف بتبقى هاف ويف، يعني دي لامدا اوفر 2. يبقى الديستانس اكس كلها عبارة عن لامدا بلس هاف لامدا، يعني 3 اوفر 2 لامدا، يعني هتكون A اللي هي 3 لامدا اوفر 2، يعني 1 ويف و هاف كمان معانا. Number 3. The graph represents the relation between the displacement of one from medium practiced during a certain time t d and the covered distance x. وبيقول مطلوب which one from the following choices represents the wave amplitude and wavelength. يعني جايب ال representation ده بتاع ال displacement بتاع ال vertical وال distance horizontal، وطالب ال wave amplitude وال wave length. الامبليتيود طبعا بنجيبها من على ال vertical اللي هي ال displacement، والمفروض الامبليتيود اللي هي the distance between the equilibrium position to the maximum displacement، يعني المفروض الجزء ده. بس اللي هو جاي لنا موجود البوينت K والبوينت L، واحنا عارفين برضو من الزيرو لغاية ال L هنا تعتبر A اللي هي الامبليتيود. طيب عندنا الديستانس اللي هو جايبها دي كلها 2 امبليتيود، وانا عايز امبليتيود واحدة فتبقى ايه؟ have KL. فهتلاقي ده في اللي تشوز نمبر B a half of distance KL، او في دي برضو a half of distance KL. فهنختار حسب الويف لينث. الويف لينث ايه علاقته بالبوينت N والبوينت M؟ من ال N لل M ده من 0 ل 0، ده مش المفروض الويف كلها من 0 هنا لغاية ال M. طب هو جايب نصها، يعني ده المفروض لامدا اوفر 2 اللي هي ال NM. يبقى ال NM عبارة عن لامدا اوفر 2، فلو انا عايز لامدا تكون 2NM، فبالتالي the wavelength هيكون a double of distance MN، والامبليتيود هتكون a half of distance KL. يعني هيكون عندنا B هي الكوريكت انسر، ان الامبليتيود هتكون half the vertical distance between the crest and the trough and the wavelength is the double distance between N and M. Number 4. In Young's experiment to study the light interference, a monochromatic ray, its wavelength 6000 angstrom يعني lambda 1 was used forming fringes on an observing screen at distance r from the double slits, and the distance between two successive bright fringes was delta y1.
ده كده الفيرست كيس. second case if another monochromatic light its wavelength 4000 angstrom يعني اللامدا 2 is used on and the distance between the double slits and the observing screen is doubled. ده معناها مين اللي doubled؟ ال R بقت 2R، يبقى دي سميها مثلا R2 وال R دي كانت هي ال R1. يبقى اللي حصل عندنا اللي طاير الويف لينث لامدا 1 ولامدا 2 وال R برضو عندنا 1 و 2، والمطلوب the ratio between delta y and delta y. طيب الطريقة بتاعت إجابة السؤال إن إحنا بنشوف اللو اللي إحنا بنستخدمه اللي بيكون دلتا واي ايكوالز لامدا ار اوفر دي. الدي كونستانت لأنه مقالش إن هي اتغيرت، فبالتالي دلتا واي دايركت مع اللامدا والار، فبالتالي دلتا واي 1 اوفر دلتا واي 2 هتكون لامدا 1 ار 1 اوفر لامدا 2 ار 2. لامدا 1 6000 تايمز ار اللي هي ار 1 كانت في الأول اسمها ار، بعد كده الويف لينث بقى 4 والار بقت 2r. الار كانسل مع الار دي وال3 0 مع دول، يتبقى لك 4 او 6 اوفر 4 تايمز 2 يعني 6 اوفر 8 يعني 3 اوفر 4. يبقى the ratio between delta y in first case to second case is 3 to 4 يعني 8. Number 5. 5 lights rays are separated by equal angles, each angle is 15 as shown in this figure. كل لايت من دول ما بينه 15 angle. قسمنا ال 90 كلهم على ال 5 rays دول، بيقول ان هم كلهم جايين من الفيرست ميديم اللي هو x ال n بتاعته 1.5 to second medium n y n equal 1.33. بيقول how many rays can penetrate the medium y. كام واحد من دول هيوصل للميديم التاني؟ طريقة التفكير عندك هتركز على ال n. انت جاي من medium denser or less dense، انت جاي من denser ل less dense، فبيبقى فيه قدامك احتمال ان يحصل total internal reflection. فعشان تعرف هيحصل ولا مش هيحصل يبقى تفكيرك الاول هو في الكريتيكال انجل اللي هي الفاي سي، اللي هي عشان نحسبها هتبقى ساين ماينس 1 n 2 اللي هي 1.33 اللي هي n rarer or less dense to ال denser medium اللي هي 1.5 تطلع معاك الانجل 62.5 degree تقريبا. وبناء عليه الانجل اللي انت عندك في انسنس اللي هي فاي هتقارن بينها وما بين الفاي سي، فلو هي اقل من الفاي سي فده بيحصل ريفراكشن، وريفراكشن ده يعني the light penetrates the second medium يعني هيوصل لتحت، وده اللي هو المطلوب، عايز يعرف كام واحد هيوصل للسكند ميديم. اما لو الاتنين equals فبالتالي phi equal phi c، فده اللي هيحصل total internal reflection، او هيحصل هنا يخرج tangent معذرة، ده tangent يعني اللايت هيجي كده فمش هينزل لتحت برضه. اما الحالة الاخيرة لو هي greater than phi c فبيحصل total internal reflection يعني هيطلع لفوق. طيب تعالى نشوف مين المطلوب عندنا يكون الانجل عنده اقل من الريفراكتيف اندكس الكريتيكال انجل. طيب الانجل بتاعت الفيرست راي كانت 15 فهي less than 62، فبالتالي هيحصل ايه؟ ريفراكشن يعني ده هينزل لتحت. اللي بعده انجل 30 برضه هينزل لتحت يحصل له ريفراكشن، وبعد كده 45 وبعد كده 60، كل دول الانجلز بتاعتهم less than phi c فبيحصل ريفراكشن يعني كل دول بينزلوا لتحت. الاخير بقى اللي هو نمبر 5 ده الانجل 60 و 15 يعني 75. 75 دي معناها انه ايه؟ greater than phi c فبيحصل له total internal reflection، يبقى اللايت نمبر 5 ده هيطلع لفوق تاني كده مش هينزل لتحت، فيبقى ال number of rays can penetrate the medium y هيكون الفيرست والسكند والثيرد والفورث يعني 4 rays. نيجي لنمبر 6 بيقول 2 thin prisms made of same material their apex angle 5 degree and 10 degrees. The ratio between their dispersive power omega alpha 0 1 to alpha 0 2 هتكون ايه؟ المفروض الالفا او الاوميجا الفا اللي هي الباور اللو بتاعك بيكون ان بي اللي هو الابسولوت ريفراكتيف اندكس فور بلو لايت، والان ار اوفر ان واي ماينس 1. هنا طبعا مفيش الانجل او الابكس انجل اللي هي بتاعت البريزم، فبالتالي لن تؤثر في
الديسبريسيف باور، سواء الاول او التاني. ليه؟ لو انت فاكر احنا قلنا دي بتعتمد على ايه؟ على حاجتين. اول حاجه الماتيريال بتاعت البريزم اللي هي قالك سيم ماتيريال، فبالتالي هي كونستانت، وبالتالي مش هتتغير بتغيير الابيكس انجل. فبالتالي ايا كانت 5 10 او اي انجل تانية في الحالات كلها مش هتتغير بما انك بتستخدم نفس الماتيريال بتاعت البريزم. فبالتالي هتكون the ratio between two cases هتكون 1 to 1، او اللي هي هتكون 1 يعني الاتنين متساويين لانها مش بتتأثر بالابيكس انجل. Number 7. A light ray falls with angle of 45 on one side of a triangular prism. Its apex angle is 30 and emerged normally from the opposite side. So the angle of deviation. البريزم عشان ما تغلطش فبترسمه وقال لك ان الابيكس انجل 30 degree اللي هي دي، وقال ان الانجل اوف انسيدنت 45. لما انت بتعمل النورمال كده تاخد الانجل 45 في النص كده، فبيحصل له ايه؟ refraction toward to the normal. فقال لك هنا ان هو هيحصل emerged normal، يعني عشان يخرج perpendicular يبقى هو برضو fall in this side perpendicular، عشان يبقى ايه؟ الانجل phi 2 equal الانجل theta 2 equal 0. تمام كده؟ ودي الفاي 1 ودي ال A، وهو طالب the angle of deviation اللي هي الالفا اللي هي بتبقى اللو بتاعها phi 1 plus theta 2 minus A. يعني الفاي 1 اللي هي 45 plus theta 2 اللي هي 0 عشان خرج perpendicular minus A اللي هي 30، يطلع معاك الالفا اللي هي الانجل of deviation هتكون 15 يعني A. Number 8. Four identical metallic balls are falling down from the same height, each ball toward a separate jar where each jar contains a different liquid from the other jars. Then the token time by each ball to reach the bottom of the jar is recorded in each case as the following. يعني كل جار من دول التايم اللي البول بتستغرقه من فوق خالص لغاية ما تنزل لقاع الإناء وليكن أو المخبار. الشكل ده مثلا في عندك ليكويد لغاية هنا كده مثلا، وفي كورة انت حاططها هنا. الكورة دي المفروض بتنزل تحت تاخد تايم قد ايه عشان توصل للبوتوم اوف ذا جار. ده في ليكويد نمبر 1، وفي واحد تاني في ليكويد نمبر 2 واصل لغاية نفس الهايت، يعني البول دي هتمشي نفس الديستانس يعني بمعنى اصح. كل اللي بيختلف الميديم اللي جوه بس. هو بيسألك which jar contains the liquid with higher viscosity، يعني مين أكبر viscosity في الليكويدز دول. طيب هنعرف منين؟ من التايم اللي البول بتستغرقه عشان توصل لتحت خالص. ليه بقى؟ لأن الهاير viscosity معناها ايه؟ الفيسكوسيتي هي الريزيستنس اللي هيلاقيها أي بودي عشان يمشي في الليكويد ده. فكل أما تزود الفيسكوسيتي معناها ايه؟ معناها ان ده هياخد وقت أكبر، صح كده؟ انت بتقاومه كتير فبالتالي ده هياخد وقت اكبر. زي ما تحط مثلا الكرة دي لو افترضنا ان هي تحطها في ووتر وتحطها في اويل مثلا، فالووتر هتنزل بسرعة فهتلاقيها بتاخد تايم قليل جدا لان الووتر ده الفيسكوسيتي بتاعته قليلة خالص. اما الاويل بتكون هاير فيسكوسيتي فهياخد تايم اكبر، فهيكون اكبر تايم عندك هو الهاير فيسكوسيتي. يعني التشويز هيكون نمبر 4 جار 4. نيجي لنمبر 9. بيقول a liquid flows with velocity v through a uniform tube. يبقى عندك الفيرست كيس ال v1 equals v، واتفقنا قبل كده لما يقول لك حاجة equal symbol كده او ديك رمز مش قيمة فده معناه ان هي حاجة برضو انت عارفها، يعني مش شرط تحسبها. its diameter is x، يعني 2r1 برضو سماها x ما ادالكش value ليها. A crook has small aperture is put at one end of this tube if the diameter of the small aperture is x over 4. يعني 2r بتوع السكند end بتاعة التيوب هيكون x over 4، والمطلوب هو الفيلوسيتي عند الابريتشر او السمول ابريتشر، يعني الفتحة الضيقة في الطرف التاني بتكون ايه. طيب the ratio between v عندنا المفروض احنا عارفين ان ال v inverse مع الاريا. طيب هنا عندنا diameter، واحنا قلنا قبل كده the ratio between first diameter to second diameter هي زي الراديوس والراديوس، فبالتالي بدل ال A اللي هي الاريا خليها مع الراديوس يبقى ال V وال R سكوير بتكون inverse.
يبقى عندنا V1 over V2 هتكون R2 square over R1 square. تمام كده، وبس كده ال V1 هتخليها V، اما ال V2 اللي هو عايزها equals R2 اللي هي X over 4، بس تاخد بالك ان هي عليها باور 2، فتبقى X باور 2 over 4 باور 2 اللي هي 16 over R1 بX وتخليها باور 2. ال X باور 2 دي مع دي هيتبقى لك فوق 1 over 16 over 1 اللي هي برضو في الاخر 1 over 16، يعني يوصل لك في الاخر ان V over V2 equals 1 over 16 extremes equal means، فيبقى عندك V2 equals 16 V، يعني هنختار A اللي هي the velocity of emerged water from the small aperture equals 16 V. Number 10 a wave its frequency 10-100 يعني new propagates in air with velocity of 320 meter per second يعني V، وبيقول لك calculate its wavelength يعني عايز لامدا، فاحنا عارفين ان اللامدا equals V over nu، فيكون عندك ال V اللي هي 320 over nu 100 يدينا 3.2، والويف لينث بيكون بالمتر لان انت عندك ال velocity متر بير سكند والفريكوانسي بالهرتز. Number 11 a light wave propagates with velocity يعني V equals 2 times 10 power 8 meter per second through a certain medium, its refractive index 1.5. If this light wave transfer to another medium، يعني ده الفيلوسيتي بتاعة اللايت في ميديم معين فسميها V1 وال N1 بتاعته ب 1.5. بعد كده راحت لميديم تاني refractive index يعني ال N2 equals 1.2 find the velocity of light in the second medium. طب احنا عارفين ان ال N وال V الاتنين علاقتهم مع بعض ايه؟ inverse، يعني N1 over N2 هتكون V2 over V1. طيب ال N1 كانت 1.5 over N2 N2 عندنا 1.2 equals V2 اللي هي عندنا مطلوبة over V1 اللي هي عندنا بكام 2 times 10 power 8. تمام كده، يعني احنا عاوزين ال V2 فيبقى عندنا ال V2 equals 1.5 times 2 times 10 power 8 over 1.2، الاتنين اللي قصاد بعض دول تايمز بعض over الحاجة اللي قصاد ال V2. نحسبها كده ونشوف تطلع معانا بكام. تطلع معاك 2.5 times 10 power 8 meter per second، وهتلاقي هنا لما ال absolute refractive index قل كان 1.5 بقى 1.2، فالفيلوسيتي زادت بدل ما كانت 2 بقت 2.5. آخر question معانا على thin prism بيقول of apex angle يعني A equals 10 degree its absolute refractive index of both blue and red colors يعني NB and NR، وتركز في الترتيب قال blue and red يبقى ده blue and red respectively، ده اللي هو الترتيب يعني. calculate the average deviation angle. average deviation angle اللي هي alpha 0 for يلو. طيب الالفا 0 بتاعت اليلو عبارة عن ايه؟ عبارة عن انك تقول قدامك طريقة من الاتنين عشان تجيبها، يا اما تقول ان هي ال A وهي موجودة ان y minus 1 فبالتالي ناقصك ال ny، او اما انك تقول هي عبارة عن الالفا 0 بلو ماينس الالفا 0 او بلس ريد اوفر 2، ده اللي هو الافريج بتاع البلو اند ريد، وده من اللو بتاع الانجل اوف ديفيشن عادي. طيب هتحل بانهي حاجة؟ هيها مش هتفرق هنا، هتوفر بس خطوة انك هتجيب ال ny بس مرة واحدة، واحنا عارفين ان ال ny هي عبارة عن ال nb بلس ال nr اوفر 2، فيبقى عندك 1.53 plus 1.51 over 2. نشوف ال n يلو تطلع معانا بكام. تطلع 1.52. كده انت جبت ال n a ال ny، فتقدر تعوض في القانون ده وتحسب الالفا 0 y هتكون عبارة عن a اللي هي ب 10 موجودة هنا تايمز ال ny اللي احنا حسبناها 1.52
minus 1 equals دي 0.52 times 10 يبقى 5.2. ده كده الالفا 04 يلو. ده كده زي ما احنا شفنا الموديل كويستشنز بتاعت منهج تانية ثانوي الترم الاول، فالمفروض مفيش فيها اي حاجه صعبه بالنسبه اللي احنا واخدينه. اتمنى ان شاء الله يكون الموضوع بالنسبه لكم سهل. اشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سنتر العبقري قناة تعليمية لبناء وتأسيس الطالب العبقري، فهي تقدم شرح المناهج الدراسية في جميع المواد، بالإضافة إلى حل التدريبات والمراجعات وأيضا حل الامتحانات، فهي تكفي الطالب علميا وتوفر عليه وقتا وجهدا ومالا. لذلك سارع الآن بالاشتراك في القناة، وانتظرنا من بداية الفصل الدراسي الثاني، واضغط على علامة الجرس كي تتابعنا وتشاهد أول فيديوهاتنا. وأنت أيضا لك دور في نشر هذه القناة بين أصدقائك كي تعم الفائدة بينهم، فقم بعمل إعجاب للفيديو وانشره الآن. نراكم في أول فيديو إن شاء الله.